قلنا جوج في ناقص 19 كتعطينا ناقص 38. الوغ دابا شنو غادي نديرو؟ قلنا جوج في إل 3 ناقص إل 1 كتعطينا إل 3 بريم، يعني إل 3 بريم هذه هي القيم الجديدة. هاد 3 بريم كتمثلنا القيم الجديدة، فهمتو؟ دونك قلنا كتساوي ناقص 38. دابا غادي نعملو الحساب ديالنا. دونك دابا عندنا 6 ناقص هاد القيم الجديدة غادي نقصوهم إل 1، ماشي هاد 12 ناقص 4، هادي غير وضحنا بهم باش نعملو العملية أخرى. دونك قلنا 6 ناقص هاد 6 هادي ناقص 6. هادو كنعاود هادو اللي كتشوفوا بالحمار هادو راه غير كنوضحوا بهم، ما يمكن ليكمش تكتبوهم في ليكزام. هادو كديرهم غير في الورقه ديال الوسخ، الا درتيهم في ليكزام راه غادي تروهم الاستاذ. ها العمليه على من كنديو، هادي ضروري خصك ديرها في ليكزام باش الاستاذ كيعرف شنو درتي، بروف كيعرف شنو درتي. دونك قلنا 6 ناقص 6 كتعطينا 0، كنكتبو صفر. ناقص 26 ناقص 26 ناقص جوج اللي هي زائد جوج اللي هي كتعطينا ناقص 24. 6 ناقص 4 شحال كتعطينا؟ كتعطينا جوج. 6 ناقص 4 كتعطينا جوج. اعتذر 12 18 انا كنت نسيت هادي، اعتذر. شوف 18 ناقص جوج شحال كتعطينا؟ 18 ناقص جوج كتعطينا 16. هاديك الساعة 6 ناقص 4 كتعطينا جوج. قلنا ناقص 38 ناقص 16 شحال كتعطينا؟ ناقص 38 ناقص 16 كتعطينا ناقص 54. دابا غادي نجيو ل واحد جوج ثلاثة أربعة ال 4. ال 4 شنو غادي يكون فيها؟ شوف كنشوفو هنا 6 وهنا موان 6 كاين هنا 6. دونك هنا ما غنديرو والو، غادي نجمعو ال 4 مع ال 1، يعني غادي نجمعو ليني 4 مع ليني 1 وغادي تخرجنا. دونك غادي نديرو ال 4 بلس ال 1 ناقص 6 زائد 6 شحال كتعطينا؟ 0. 4 بلس 2 اللي هي موان 2 الوغ كتعطينا 2. دونك 1 بلس 2 كتعطينا 3 ناقص 18 زائد 4 شنو كتعطينا؟ ناقص 14. ناقص 34 زائد 16 كتعطينا ناقص 18. ناقص 18. دونك بعد ما وصلنا 6 ناقص جوج جوج 4 16 0 ناقص 4 جوج جوج ناقص 6 ناقص 54 جوج 16 ناقص 24 0 جوج 3 ناقص 14 ناقص 18. دونك قبل ما نديرو هادي الو ال 4 قلنا زائد ال 1 شنو كتعطينا؟ كتعطينا ال 4 بريم. ال 4 بريم. دونك قبل ما نديرو حتى شي حاجه غادي نشوفو واش نقدروا نزيدو نختزلو باش نسهلو علينا الحساب ولا لا. دونك كنشوفو هنا 6 ناقص جوج جوج 4 16 هنا ناقص 4 جوج جوج، يعني هنا كنقدروا نختزلو، يعني كنقدروا نقسمو على جوج.
باش نسهلو علينا الحساب. وهنا كنقدروا نقسموا على جوج، وهنا كنقدروا نقسموا على جوج، وهنا كنقدروا نقسموا على جوج. دونك غادي نجيو وغادي نقسموا على جوج باش نسهلوا علينا الحساب. دونك هنا قلنا ال واحد ما كنغيروش، ماشي ما كنغيروش، هنا راه كنقسموا باش نسهلوا علينا الحساب، يعني هذا ديما كنخليوه باش يتسهل علينا غير الحساب وصافي. دونك 6 على جوج كتعطينا 3. 6 على ناقص جوج كتعطينا، قلنا هنا ناقص جوج غادي نقسموها على جوج، شنو كتعطينا؟ كتعطينا ناقص واحد. جوج مقسوم على جوج كتعطينا جوج، كتعطينا واحد. 4 على جوج كتعطينا جوج. 16 على جوج، 16 حتى هي على جوج كتعطينا 8. دونك كنقسمو كامل هادي على جوج، كنجيو كنقسمو كامل هادي على جوج، كنقسمو هادي كاملة على جوج، كنقسمو هادي كاملة على جوج، ماشي ديما، وانما حنا كنشوفو بلي هاد اللين قابل تقسم على جوج، وهاد اللين قابل تقسم على جوج، وهادي قابل تقسم على جوج. اتونسيون، هاد اللين هذا ما قابلش تقسم على جوج، دونك هذا الوحيد اللي ما نقسمو على جوج، حيت هنا 3 ماشي ما قابلش، قابل يتقسم على جوج، ولكن الا قسمنا 3 على جوج غادي نصعبو علينا الحساب. دونك غادي نخليوه هكاك حسن باش ما يزيدش يصعب علينا الحساب. دونك قلنا غادي نقسمو حتى هذا على جوج. 0 على جوج كتعطينا 0. هنا قلنا ال جوج بريم. ناقص 4 على جوج كتعطينا ناقص جوج. جوج على جوج كتعطينا هنا واحد. جوج على جوج كتعطينا واحد. ناقص 6 على جوج كتعطينا ناقص 3. دونك غادي نجيو عند ال 3 بريم. شنو غادي تعطينا ال 3 بريم؟ 0 على جوج 0 سيغ 2 كتعطينا 0. ناقص 24 على 2 كتعطينا ناقص 12. 16 على جوج كتعطينا 8. جوج على جوج كتعطينا واحد. ناقص 54 على جوج كتعطينا ناقص 27. ناقص 27 واحد 8 ناقص 12. دونك هنا قلنا الى قسمنا على جوج هنا غادي تصعبوا علينا الحساب، الوغ غادي نخليوه بحال هكا، غادي نخليوه كيف ما هو دابا. دونك هنا 0 هنا 2 هنا 3 هنا موان 14 هنا موان 18. دونك دابا شنو غادي نشوفو؟ غادي نحاولو نردو هادي 0. باش نردو هادي 0 راه سهله، ما كاينش شي حاجه اللي غادي كاين شي حاجه صعيبه هنا. علاش؟ حيت كنشوفو هنا 2 فلين 2 بريم، كنشوفو هنا موان 2 وهنا 2. دونك باش نرجعو على 0 غادي نجمعو هادي مع هادي. الوغ هنا الواحد قلنا غادي نخليوه كيف ما هو. هنا 3 هنا ناقص واحد هنا واحد هنا جوج هنا 8. دونك هنا 0 هنا ناقص جوج هنا واحد هنا واحد هنا ناقص 3. قلنا هنا تا هو 0 هنا ناقص 12. غنمشيو ايطاب ايطاب باش ما نخطاوش. هنا قلنا 8 هنا واحد هنا ناقص 27. قلنا هنا بينما هذه ال بريم ال جوج بريم، هنايا ال 3 بريم، هنايا ال 4. قلنا ال 4 بريم بليس ال، قلنا ال 4 بريم بليس ال 3 بريم كتعطينا ماشي ال 3 وانما ال 2 بريم، غادي نعملو بليس كتعطينا ال 4 2 بريم.
تعطينا L4 دو بريم. دونك قلنا غادي نجمعو هذا مع هذا، 0 زائد 0 كتعطينا 0، جوج زائد جوج يعني جوج زائد جوج ناقص جوج كتعطينا اللي هي ناقص جوج كتعطينا 0. هنا 3 زائد 1 كتعطينا 4. هنا ناقص 14 زائد 1 اللي غتعطينا ناقص 13. هنا ناقص 18 ناقص 3 اللي غادي تعطينا ناقص 21. ناقص 21.